السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفة جديدة إن شاء الله. نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم 5 ديال الوصفات مزيانة هكذا نحضروها في فصل الشتاء، الفصل البارد اللي كيكونوا فيه بزاف ديال الأمراض، السعال، الكحة. فهاد الوصفات طبيعية ما كتاخدش معنا لا وقت كبير لا مواد كتيرة باش نحضروها، وصحية إن شاء الله نتعرفوا عليها في الفيديو. فأول وصفة غادي نحتاجو الحامض. نتوما غتستعملوا الكمية ديال الحامض اللي بغيتو. أنا هنا خديت تقريبا 2 حامضات صغار اللي غسلتهم مزيان، وغادي نقطعهم شرائح رقاق على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. فكما كتعرفوا في الحامض أو الليمون فهو غني بالفيتامين سي، فنحاولوا نستهلكوه بزاف في فصل الشتاء هكا في عصائر. وغادي ناخدو الزنجبيل الطري، خديت واحد طريف هكذا غادي نقشرو. فضروري يكون عندنا الزنجبيل طري في الثلاجة، نستعملوه هكذا في العصائر، نحكوه في الكيكات كنسمو به، فهو غني بزاف ديال الفوائد. فيه مضادات الأكسدة، فيتامين سي. فكما كتشوفوا هنايا كنقيه وغادي نحاول نقطعو شرائح رقاق على هاد الشكل هذا. نحاولوا نقطعوهم صغيورين ورقاق، لاننا غادي نديروه من بعد في قريعه ديال الزاج. نستمر في التقطيع ديال الزنجبيل الطري. صافي، وغادي نكون موجده من قبل واحد القريعه ديال الزاج معقمه. غادي نحاول نوضع شرائح ديال الحامض فحال هكذا، وغادي نوضع شرائح ديال الزنجبيل. نديرو طبقه حامض وطبقه ديال الزنجبيل. فهنا غادي نستعمل انا العسل. اللي ما عندوش العسل الحر او العسل الطبيعي فبامكانه يعوضوه بالسكر سنيده. فكاين الناس ما عندهمش العسل. هاد الوصفه فهي كوريه، كيستعملوها هكا في شاي المساء، كيستعملوها وعندها بزاف ديال الفوائد. فانا غنستعمل هنا شويه ديال العسل اللي سخنته دفيته من قبل باش يرجع على شكل سائل. كما قلت لكم فبامكانكم ديروا سكر سنيده او سكر حبيبات في عوض العسل. ديروها هكا في شي زلافه مع السكر وتخليه حتى يذوب، ومن بعد ديروه في قريعه. بالنسبه للوصفه الثانيه فغادي نحتاجو الشريحه او التين المجفف. كما كتشوفوا فانا كنحاول نقطعها في الوسط ديالها ونحيد منها شي عضيه ميله فيها ونشوفها واش نقيه ولا لا. من بعد ما غسلتها طبعا ونظفتها مزيان، فغادي ناخد هنايا الكسكاس اللي غادي نفور فيه هاد التين المجفف. وغادي نحتاج ايضا الثوم، فصوص من الثوم. انا هنا تقريبا خديت 10 ديال فصوص من الثوم. غادي نحاول نقيهم على هاد الشكل هذا. فكما كتعرفوا حتى الثومه مهمه في فصل هكا من كيكون البرد وكتكون المناعه هابطه، فهي اونتيبيوتيك اونتيبيوتيك طبيعي موجود في كل بيت. فعلاش لا ما نستعملوهاش هكذا في وصفات اللي نكونوا حضرناها من قبل وتجينا سهله باش ناخدوها. فغادي ناخدها وغادي نفورها مع الشريحه. من بعد ما فورتها كما كتشوفوا فغتشوفوا القوام ديال الثومه كيفاش ولات بحال شي بوماد ارتبط. وحتى الشريحه حتى هي كما كتشوفوا ولات رطبه. فغادي ناخد هنا الشريحه وغادي نحاول نقطعها طريفات صغيورين، قطع صغار، لان من بعد غادي نديروها في واحد القريعه ديال الزاج مع زيت الزيتون. غتجينا سهله هكذا من نكونوا كناخدوها بالمعلقه.
فإلا بغيتو تخليوها هكاك صاينة هكداك دوائر بإمكانكم تخليوها. أنا كنفضل نقطعها قطع صغار باش ناخد الكمية، نتحكم في الكمية اللي بغيت، ناخد شوية أو بزاف. فغنستمر في التقطيع. من بعد غادي ناخد قريعة ديال الزاج اللي معقمة طبعا من قبل. فبالنسبة لطريقة التعقيم كناخدو واحد كاسرول او واحد طنجرة فيها الماء، وكنغليوه وكنقلبو القريعات ديال الزاج على الفم ديالهم، ونخليوهم تقريبا واحد 10 دقائق وهما كيتغلاو في داك الماء. من بعد كنصفي نهزوهم ونصفيوهم فوق واحد السربيته او منديل يكون نقي. فكما شفتوا كنوضع هكا التين، وكنوضع هادوك حبات ديال الثوم، الفصوص ديال الثوم، ومن بعد غادي ندير زيت الزيتون. الوصفة الثالثة فهي غادي ناخد كمية من هذيك الشريحة اللي فورت، وغادي نطحنها مزيان في الطحانة الكهربائية كما كتشوفوا. غادي نحاول نطحنها حتى تولي معجون من التين المجفف. فهاد الوصفة رائعة جدا، نتمنى أنها تكون في كل بيت، وخصوصا بالنسبة للنساء والأطفال فهي مهمة بزاف. فغادي نضيف ليها هنا واحد جوج ديال الحفينات ديال الزنجلان أو السمسم، وغادي نضيف كمية ديال زيت الزيتون. نحاول نخلط هاد المكونات مع بعض كما كتشوفوا حتى تنسجم مع بعض، ينسجم الزنجلان مع الشريحة أو التين المجفف. صافي، وحتى هي غادي نوضعوها في قريعة ديال الزاج. كما كتشوفوا هاد الشيء ما كياخدش معنا وقت كبير نهائيا، وحتى الثمن ديالو غير مكلف، ولكن القيمة الغذائية ديالها كبيرة بزاف. فنحاولوا نحضروا هكذا وصفات وكتعجب حتى الوليدات الصغار، ما فيهاش شي حاجة خايبة ولا شي مرة في الطعم، فهي بنينة كتكون. غنستمر نملأ هاد القنينة ديال الزجاج، وصافي تيكون هذا هو الشكل ديالها. من بعد الوصفة الرابعة فغادي ناخد هنا واحد القطعة من الزنجبيل الطري اللي قشرته مغسول من قبل طبعا، وغادي نحكها في الحكاكة على هذا الشكل هذا. فكما قلت لكم الزنجبيل فهو فيه بزاف ديال الفوائد وبزاف ديال العناصر الغذائية، فيها الفيتامين سي، المغنيسيوم، الكالسيوم، البوتاسيوم، وفيه مضادات الالتهاب. صافي، غادي نحاول دابا غادي نضيف ليه الكركم. الا عندكم الكركم هكا صاين فبامكانكم تحكوه، الا ما كانش بامكانكم تضيفوا غير معلقه ديال الكركم هكا مطحون، وواحد نصف ملعقه صغيره من القرفه، وواحد الرويس ديال المعلقه ديال الابزار او الفلفل الاسود. فغنحاول نوضع هاد المكونات كاملين في القريعه ديال الزاج، طبعا كما قلنا تكون معقمه باش نيفيتيو ان هاد المكونات يتعفنوا لينا ويبقاو لينا مده طويله. صافي، فمن بعد غادي نضيف ليهم واحد الكميه ديال العسل مع شويه هكا شي 3 ديال المعلقات على حسب الكميه اللي درتو ديال الزنجبيل. فانا وضعت كما كتشوفوا تقريبا واحد 3 المعالق ديال العسل. الا ما كانش عندكم العسل سائل فغتدفيوه باش ينسجموا هاد المكونات مع بعض. صافي، هذه هي الوصفه ديالنا. فهاد الوصفه بامكانكم تاخذوها معلقه هكذا على الريق، او تخلطوها بشويه ديال الماء دافي وتشربوها. بالنسبه للوصفه الخامسه والأخيرة فغادي ناخدو هنا واحد تقريبا
2 معالق كبار ديال العسل، و 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون أو 3 ديال المعالق ديال زيت الزيتون، واحد المعلقة كبيرة ديال الحبة السوداء. وغادي نحاول نخلط هاد المكونات مع بعض. وغادي انا من قبل درت واحد الفصوص ديال الثوم مقطعين طريفات صغار في ديك القريعه ديال الزاج كما كتشوفوا في التحت. وغادي نضيف لهم هاد المكونات ديال العسل والزيت والحبه السوداء. فالحبه السوداء عندها بزاف ديال المنافع للكحه والسعال، ولكن ممنوعه لاصحاب مرضى السكري فيتجنبوها تماما. صافي غادي نحاول نخلطها بحال هكذا، وبحال هكا الا كان فينا ضربنا البرد هكا الكحه ولا السعال فكناخذ واحد المعلقه صغيره وواحد الحبيبات ديال الحبه السوداء. كانوا هادو هما الوصفات ديال اليوم اللي وصفات طبيعيه وزوينين هكا كينفعوا وبتجربه. فدرنا وصفه ديال التين المجفف مع الثومه. فهاد الوصفة بلا ما تكونوا مرض ولا شي حاجة، ناخدو هكا معلقة في الصباح أو في الليل، شوية ديال الثومة، شوية ديال هاديك الشريحة وزويتة اللي في هذيك القريعة، وناخدوها على الريق. فهي كتقوي بزاف المناعة ديال الإنسان حتى تقوية العظام. فكما كتعرفوا الشريحة عندها بزاف ديال المنافع اللي غنية بالكالسيوم وكتقوي العظام وكتمنع هشاشة ديال العظام. وبالنسبة لهاد الوصفة الثانية فهي كانت عبارة عن الشريحة والسمسم وزيت الزيتون. فهاد الخليط ديال هاد المكونات عنده قيمة غذائية عالية وغنية بالكالسيوم وحتى الحديد. فحتى الشريحة كتحتوي على واحد الكمية مهمة من الحديد، فعلاش لا ما نوجدوهاش وتكون عندنا ديما في المطبخ. وبالنسبة لهاد الوصفة ديال الحبة السوداء أو حبة البركة والثوم والعسل وزيت الزيتون، فهي وصفة فعالة للكحة هكا السعال. فكناخدو غير معلقة صغيرة فيها شوية ديال الثومة، شوية ديال الزيت وداك العسيلة، واحد الحبيبات ديال الحبة السوداء هكا 3 الحبيبات وكناخدوها. وبالنسبة لهاد الوصفة فكما شفتوا هي عبارة عن الزنجبيل الطري والكركم والقرفة والعسل وشوية ديال الفلفل الأسود. فهاد المكونات كيسخنوا الجسم في الجو البارد. فمعلقة صغيرة أو ربع ملعقة صغيرة إلا خديناها فتحسي بسخونة في الجسم، أو بإمكانكم تاخدوها وتخلطوها مع الماء الدافئ وتشربوها. وبالنسبة لهاد الوصفة ديال الحامض وديال الزنجبيل والعسل فهي غنية بالفيتامين سي، كتستعمل هكا مع الماء مغلى، وكنديروا شوية ديال شرائح ديال الحامض مع شرائح ديال الزنجبيل وهداك العصارة اللي تلقنينا في القنينات الزجاج. كناخدو هكا معلقة وكنضيفوا ليهم ماء ساخن ونخليهم تقريبا واحد 10 دقائق يطلقوا ومن بعد نشربوه. وكانوا هادو هما الوصفات ديال اليوم. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، ولا عجبوكم فما تنساوش تشاركوه مع الاحباب والاصحاب في مواقع التواصل الاجتماعي وتخليوا لي واحد اللايك. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. الى اللقاء، في امان الله.